ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم Clash of Clans، فيديو جديد، حلقة جديدة. طبعا انا اليوم هاي القناة مسويها على ثلاث العاب، اللي هي اول لعبة Clash of Clans، ثاني لعبة Boom Beach، ثالث لعبة Clash Royale. كل يوم مقطع يختلف، يعني اول يوم Clash of Clans، ثاني يوم Clash Royale. اسف عن انقطاع. الثالث لعبة هي Clash Royale. يعني انا كل يوم لعبة، اول يوم Clash of Clans، ثاني يوم Boom Beach، ثالث يوم Clash Royale. واليوم جايب لكم Clash of Clans حلقة جديدة. طبعا البارحة اشتريت الملك، صار جيشي صار 195، التدريبي 60 بربري 84 archer 51 حرامي 3 انعاش. طبعا قبل شوي هجمت هجمة براكب خنزير، هاي استراتيجية ماخذها من الانترنت، اللي هي 10 بربري 31 راكب او hog rider و5 ساحر و10 archer 1 ملك بدون انعاش والدعم hog rider. طبعا شفت الموارد وهجمت علي، انا ما اريد نفر. شوفون الهجمة، راح احط من هاي من جهة الدعم، راح احط الراكب اسرعها بس. طبعا اسف على الصوت، انا بالمحل دا اصور. أخذنا 3 نجمات، بس خلنا نهجم هجمة. هسه راح أقطع الفيديو شوي وأرجع لكم. ورجعت لكم من جدة وجديد بعد ثواني ونهجم. طبعا قبل لا نهجم أوريك تنين، بعد له 6 أيام و5 ساعات حتى يوصل بالاثنين. أوريكم هجمة بس. الحين إذا نريد نلقى موارد ماكو، فلسين ما شاء الله. شوف هذا راح نهجم. تقدر تسحب دعم ولا لا؟ لا. اكسير. ناخذ اكسير بس، حط هنا هنا هنا. ان شاء الله ناخذ الاكسير. طبعا محتاج اكسير حتى بعد التنين اطور الساحر. ولا ام عاد حط الملك ولا لا؟ لا. حط الدعم، حط الجوبلين. حط الملك، ان شاء الله ياخذ لنا نجمة السليت. حط الانعاش. يلا استوى لي هيجي. حط الانعاش الثاني واخذ، وهاي النجمة صار عندنا 700، نعطينها 155، مو عادي. طبعا هذا التعديل سوى تحديث الصوت، يعني مو الصوت، الوقت، العفو، الوقت خلوه قليل. مثلا 2 3 يطولون ساعة ونص، الحين سواها 3 يطولون نص ساعة، يعني كويس. الحجري كان الواحد يطول نص ساعة، سواه 15 دقيقة. والمشروبات spell أو السبيلات الانعاش يطول 10 دقايق صار، كلهم صاروا يطولون 10 دقايق. تحديث 2016 هذا وقت الأشياء قليلة، يعني الساحر الواحد كان يطول 7 دقايق، يمكن 7 دقايق، ما أعرف، يمكن 10. صار 5 دقايق، وال Hog Rider صار دقيقتين. ما أعرف عن ال minion، نشوف صار 45 ثانية مثل ال Archer البربر. درب goblin. دربنا، نطلب دعم. طبعا هذا التصميم مو عاجبني ابدا، اي هجمة ياخذوني. شوف اي هجمة ياخذوني. و Archer بربري ياخذون من عندي، minion عمالقة ياخذون من عندي. وهاي كانت نهاية المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا ال like والاشتراك. مع السلامة.